أنس باش تشارك في ال Nana Trophy سنة ولا لا؟ لا، الحقيقة Nana Trophy déjà طيحوا في ال prize money يعني ولا اقل، وانا de toute façon ما يساعدنيش باش نهبط اكثر في ال catégorie. نحب نلعب في تونس و d'ailleurs j'aurai une chance فما Fed Cup باش تعمل في تونس من 16 افريل حتى ال 21. Donc هذه دعوه للتوانسه اللي تحب تتفرج فيها في تونس. مش Nana Trophy اما c'est une nouvelle occasion، c'est Fed Cup، c'est vraiment 100% لعبه لتونس.